السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبخير وعلى خير وفي صحة جيدة. شكرا لكم اللي كتسولوا عليا، شكرا لكم كتقولوا لي فين غبرتي، شكرا لكم بزاف بزاف والله العظيم. هاد الظروف ولا اله الا الله محمد رسول الله. قولوا لي انت دائما الظروف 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 ديالك ما بغاتش تسالي. ونجلس نرتاح بعدا ونكمل معكم الهضرة. والله العظيم اخوتي الا خارجه غير بالدراع غير بالدراع. المهم هاد المسطره ديال الرميد اللي حيدو طويلة بزاف وحق الله كتاخذ الوقت بزاف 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 بزاف، بحكم انا كتعرفوا اما كتعرفوا راجلي مريض. ايوا مهم قبل ما ندخل في الموضوع كنبغي نقول لكم شكرا الناس اللي تابونات عندي جديدة، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. نتمنى ان شاء الله يا ربي تقبلوا عليا وتقبلوا على les vlogs ديالي. الناس القدام تنقول لكم الدار داركم، الناس الجداد كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، والناس اللي مازال ما تابوناتش وكتشوف الفيديو لاول مرة كنبغي نقول لكم اخوتي العزاز تابوناو عندي فضلا وليس امرا، جد منكم، وان شاء الله يا ربي المحتوى ديالي يكون كيعجبكم. فشكرا لكم وشكرا على التعاون ديالكم والتضامن ديالكم، شكرا على الناس اللي كتسول فيا، الناس اللي كتخلي لي تعاليق زوينة، الناس اللي كتخلي في حقي كلمة طيبة، جزاكم الله الف خير. حتى الكلمة الطيبة صدقه، الله يجازيكم عليها بخير يا رب العالمين. المهم اخوتي العزاز كما قلت لكم المسطره ديال الرميد معقدة شي شوية بحكم ان ما بقاش الرميد ولا la CNSS. ايوا هادشي اللي كاين دابا. جاني انا اخر وحده جاني الكود الصباح عاد عطاه لي ولدي. ايوا دابا راني طلعت للبوسطه جبتو، ها هو. المهم الرام ديال الوراق هنايا ما نعاودش ليكم، راني مشيت دابا للبوسطه جبتو. ايوا المهم اخوتي العزاز نوض لان بحكم واحد السيد كيهضر في التليفون. ايوا المهم اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. نتوما كتسمعوا المشاكل، السيد كيهضر في التليفون، كيهضر بالغوات من مورايا وكيهضر بواحد سمعتو شتي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله العظيم الا اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. كل واحد منين جاتو اخوتي العزاز، كل واحد منين جاتو، لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا المهم اخوتي العزاز اش غادي نقول لكم، الله يفك ضيقه كل واحد، والله يشافي كل مريض، والله يفاجئ على كل مغموم، والله يدير شي تاويل ديال الخير. المهم ديال الهبطه ديال بوغيال من الفوق، من الهبطه ديال السبيطار الفوقاني. المهم دابا انا هاني هابطة ان شاء الله، نمشي نعمر هادو في السيبير، لان كما قلت لكم المسطره معقدة نوعا ما، كيخصك بزاف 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 بزاف. ايوا المهم دابا انا هاني هابطة نمشي للسيبير نعمر ديك الورقة وشي اسئلة. المهم شي اسئلة، المهم حتى نشوف الاسئلة، لان كل واحد الاسئلة اللي جاتو، نشوف الاسئلة اللي قالوا لي ونكمل معكم ان شاء الله ال vlog. ايوا ونكملوا معكم. الا عرفتوا فين غادي نمشي، نمشي عند الخراز نمشي عند الخراز ونكمل معكم ال vlog من تما. صافي اخوتي، يلا ما تمشيو فين، كملوا معايا ال vlog عند الخراز. المهم اخوتي العزاز نتوما كتشوفوا هذه المحطة الطرقيه ديالنا ديال ازرو، هذه المحطة الطرقيه. انا غادا هاد البلاصة هذه اللي كتشوفوا، هاد الخلا هذا كان جوطيه، هذا كان جوطيه قبل ما تولي مغطاة اللي لهيه. عطاوهم البلايص، استفدوا الناس، عطاوهم كل واحد بلايص. نتوما كتشوفوا هاد البلاصة كلها كانت جوطيه، كلها كانت جوطيه يوميا يوميا يوميا، زعما بدون من غير نهار السوق كتكون خفيفة شي شوية، وسميتو السبت والحد كتكون عامرة عامرة عامرة. بصراحة كيكونوا فيها ال pièces واعرين، يا ما شرينا منها يا ما تقدينا لولادنا. صراحة انا والله العظيم الا كنت كنتقدر ولادي غير من الجوطيه، صراحة الله ما نكذبش عليكم، قليل من القلة اللي كنشري لهم الصراحة في الحانوت، بحكم انكم كتعرفوا الحانوت والله العظيم الا الله يكون في العوان، الله يكون في العوان. والله هنا كلشي غالي وماشي qualité، كتشريها مثلا بالثمن وفي الاخر ما كتصدقش هي هذيك كتلبسيها، يا اما كتكشف، يا اما كتطلع، يا اما كتشرب كما تنقولوا كتطلع، يا اما كتبدل لها اللون، يا اما كتحبب، يا اما كل مرة وشنو كاين. المهم اخوتي العزاز هانتوما كتشوفوا ها هي ديك المحطة، ديك هي المحطة الطرقيه ديالنا. لتحت كاينين الطاكسيات والفوق الكيران. ايوا هادشي اللي كاين. دابا انا هذه الطريق كنقولوا مختصره باش نهبط راه الشارع الطويل من لهي هاد الشارع. من الهيهات كما كتشوفوا راه الشارع. ايوا هادشي اللي كاين دابا. هاني هابطة هابطة ان شاء الله باذن الله. وقلت له لما لا، شحال هادي ما شاركتش معكم وكتسولوا فيا وكتقولوا لي فين غبرتي يا رقيه، فين غبروا فلوغاتك ولايفاتك. المهم غدير اللايفات مع من خلاها اللي الله يرحمو عليها، راه خلاها علاش يترحم. ما كاينش مع من اخوتي، ما كاينش مع من، ولكن على وجوه المتابعين الغزالين الوفيين عادي نحاول باش انني ندير معكم. والله العظيم اخوتي كنقسم لكم بالله العظيم الا راجلي مريض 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 بزاف، واحد الحالة ما كاين ما نعاود لكم. دعواتكم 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 والله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. ايوا المهم دابا انا راني غاده في الطريق قريبه للخراز. نقول لي كيضحك عليك ملك الموت رقيه وانت غاده للخراز. ايوا الا كتب نلبسه نلبسه، ما كتبش نتمناو غير نلقاو اللي ترحم علينا. هادشي اللي غادي نقولو ما بقى ما يعجب اخوتي، وحق الله العظيم اللي تنكذبوا على راسنا في هاد الدنيا، غاديين وديانا الدنيا والهيانه على بزاف د المسائل اللي غادي نلقاو غدا في قبرنا وغدا قدام الله. اما هاد الدنيا فايته. يا ربي ترزقنا دار البقاء الجنة يا حنين يا كريم، يا ربي ترزقنا، يا ربي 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 تسامح علينا وتغفر لنا يا حنين يا كريم، بجاه حبيبك المصطفى يا حي يا قيوم. لا اله الا الله محمد رسول الله. استغفر الله العظيم واتوب اليه. في هذه الايام المفترجه وفي هذا رجب، النصف الثاني ديال رجب، ويدخل علينا ربي شعبان ويبلغنا رمضان حنا وياكم والمسلمين اجمعين، ويصلح لينا وليداتنا وليداتكم وليدات المسلمين اجمعين. صراحة والله العظيم الا عيات لي يدي. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما اخوتي، هانتوما اختكم رقيه غادي كتسحت بوريقاتها. غنمشي عند الخراز ونمشي عند وندي واحد السروال لراجلي المصبانه. نضحكوا عليا والله تنشارك معكم، بلاتي بلاتي والله تنشارك معكم. نتوما خوتي اللي كاين غادي نقول لكم والله ما نخبي عليكم شي حاجة. هانتوما هاد السبرديله عطاتها ليا بنتي، الفرده الاخرى زوينة ولكن هاد الفرده شوفوا كيطلب منا صبعي. هانتوما والله ما نخبي عليكم شي حاجة بالله، اللي عطا الله هو هذا البوطه هو الدية. ايوا هادي غادي نديه نشوف واش كاين شي حل. والله العظيم الا زوينة ومريحه، كتجيني مريحه في رجلي. ولكن قالتها لي مسكينه، قالت لي ماما كانت كتلعب بها في la salle، قالت لي ماما ها السبرديله تجمع لك رجليك شوفي لها شي حل. ايوا انا غدا عند الخراز نشوف لها شي حل. كما قلت لكم يبقى ملك الموت كيضحك عليا. المهم اخوتي العزاز يلاه باش ما نشدش الناس من مورايا نوصل عند الخراز ونشارك معكم اشنو كاين. الله يخطيكم يا اغلى متابعين، يا الفنين يا الغزالين. المهم اخوتي العزاز انا عاد خرجت من المكتبة، غادي تلقاو واحد اللقطة ما قدرتش نصور حيت كانت عامرة. يلاه صورت هذوك الوراق. ايوا واش غادي نقول لكم، شحال كتجيكم في الموضوع، شحال عندكم من بوطه، شحال عندكم من تليفون، واش كتخلصوا شي كريدي. المهم شي اسئلة بحال هكا باش يعرفوا درجه الفقر فين واصله. نقول لهم راه حنا فقيرين حقيرين. المهم اش غادي نقول لكم، الخراز لقيتو ساد، كلشي اليوم ساد، وحيت العصر مازال ما ودنش، واليوم الثلاثاء عندنا السوق تقريبا كلشي ساد. والله العظيم الا كلشي ساد، الدنيا خاوية، لا طيرون يطير لا واحد يسير، واحد البرد واحد البرد واحد البرد، موت ديال البرد. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، مازال ما كتبش الخراز نلقاه. ايوا ما بغيتش نمشي عند واحد، كنت مشيت عنده دا ليا واحد البوط، سرقوا ليا البوط غزال، كنت شريته في الجوطيه غير ب 20 درهم فن، وديتو يصاوب لي ليه القدمات كانوا محيين جلد جلد، والله الا فن. باش قلت لكم ديك الجوطيه كانت كتنفعني، ويديه ليا تيقول لي لا ما عطيتينيش، قال الله ودي صلي على النبي جبت لك البوط، تيقول لي لا ما جبتيهش. ايوا قلت له اش غادي نقول لك اخويا، لا حول ولا قوة الا بالله، غدا تجيبو معاك، غدا قدام الله تجيبو معاك. المهم انا غادي نعاود نرجع نشوف على الله وعسى نلقى حل، الا ما لقيتوش حل غنمشي بحالاتي، بقاش البرد وعييت من قبيلة وانا خارجه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. المهم انا هاد المهمة انا حيت بعدني صوبت الوراق، ايوا يكون خير ان شاء الله، اللهم يسر للجميع يا ربي. وهنا كيتسالى ال vlog ديالي اخوتي العزاز، بغيت نشارك معكم كلشي، ولكن للاسف اليوم الثلاث ما كيحلش الخراز، حتى مول المصبانه اللي ديت ليه السروال ديال راجلي ما كيحلش حتى هو اليوم. واخا هما صراحة عندنا المصبانات نهار الحد كيسدوا، نهار الحد ما كيحلوش، غير هو علاش ما حلش اليوم هذا اللي كنتعامل معاه ما عرفتش. المهم الى هنا كيتسنى ال vlog ديالي، وكنبغي نقول لكم السلام عليكم وتهلاو في راسكم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم والدعوات ديالكم، والله يحفظكم عليا يا اغلى يا اغلى يا اغلى متابعين. والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.